ليلة مي محسوبة لي من العمر، كلها سعادة. وأمس أدعيتي في ليلة القدر الله استجابها اليوم. كلهم هذول المؤمنين أطلعهم شلون الروح النفسية عندي، وكلهم هذول مو متعنين لي، متعنين لابوي الله يرحمه، ماخذيني ان انا، ماخذيني ان انا سلسلة، وخاصة هذا ابو محمد متعني لان انا ولد ابو سعيد. والله يجازيكم الف خير عمي ابو محمد، الله يسلمكم ان شاء الله. وسعيد المحامي ومرزوق ولد عمي، ما اهل الاهلي لا قعدوا جميع. وحسن الطباخ صديق زمالة الطفولة في المدرسة من زمن الابتدائي، وكان واحد من الطلاب الشطار. مشكور عمي ابو محمد، الله يعزك ان شاء الله ويرفع شانك. الله يسلمكم ان شاء الله ويرفع شانك عمي. طبعا ابو محمد الحاج عبد الامير، مطبخ عبد الامير تاج على الراس، ومخلي كل اشغالهم متعني لي، لوح برجايله ما يكفي. الله يسلمكم ان شاء الله، مشكورين عمي، الله يرفع شانكم ان شاء الله، ويسلم على كل الاخوان والحبايب. سلمكم الله وياكم، سلمكم الله. مشكور، مشكورين عمي ابو محمد، الله يعزك ان شاء الله ويرفع شانك. بارك لنا، بارك لنا ان شاء الله. الله يسلمك، مشكور يا عمي، مشكور، سلمكم الله. لو احبك الف مرة ما بتكفي. الله يسلمك ان شاء الله، وياكم عمي ان شاء الله. حيا الله عمي ابو عدنان، حيا الله ابو الدكتور. خجلتنا ابو عدنان، احنا المفروض نروح لك عمي. الله يسلمك، وياك وياك، الله يسلمك ان شاء الله. مشكور عمي ابو محمد، ابو عدنان، ابو الدكتورنا، الله يسلمك. واجبنا هذا يا محمد. مشكور يا عمي، الله يسلمك ان شاء الله. حياكم الله عمي ابو عدنان.